بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. هذا العش الثاني للأنثى إيزابيل ساتيني، يمات كاليميرو وخوه. هذا العش الثاني تاعها، وراهي حاضنة 6 بيضات، الله يبارك. وبدلت لها الذكر، جبت لها ذكر آخر إيزابيل brun اللي خرج به خونا توفيق الفروخة les bruns هذوك اللي شفتوهم. علاش؟ باش نديرو ال croisement بين الاخوة تاع هذه، بين الفراخ تاع هذه ساتيني العش الثاني والفروخه اللي عنده هو، باش ما نزوجوش الاخوة. دوك نجبدو العش ونشوفو البيض. هيا نوضي نوضي نوضي، بسم الله ما شاء الله، 6 بيضات كما راكم تشوفوا. voilà، دوك نخليوها تحضن ونصوروا الذكر اللي زوجناه معها. راني عازلو دايرو مع انثى واحدة اخرى. هذا هو الذكر اللي زوجته معها كما راكم تشاهدوا، الله يبارك ما شاء الله، تحفة. هذا جبته من عند خونا توفيق، هو خرج به deux nichées تاع ايزابيل brun، خرجوا ما شاء الله، يبانوا شغل فاو. هذا يا خوتنا، وهذا موضوعنا اليوم، وان شاء الله نكون فدتكم. نتلاقى في موضوع اخر باذن الله.